تسمح لي اشوفك مقطع فيديو لك؟ تشوفني؟ خلينا نشوف هذا المقطع. هاي 300 مليون اليوم حتى سخانك. واحد. نعم، هذا المقطع طق. إيه. واحد ينطيك 300 دولار يكيت، وانت قلت على هاي 300 دولار حتى كفرانه كفر. للمزاح. انت هي طلعت لا. ما يرهم مزاح مع رب العالمين. مضبوط. انت شوف الله هذا الدليل، حتى من سالتني هسه. الله سبحانه وتعالى انت الوحيد اللي احنا نشوفه شوف افسدو غير حالك 180 درجه. بعد سيارتك لاند كروز، صرت مشهور، تفويله مالتك ب 100,000. مضبوط. قاط ورباط ومرتاح. شاشنا بيش هذا كله. واشتريت بيت للحجيه. الحمد لله. واكتفيت ماديا. هذا الرب اللي غيرك من حال لحال، وانت نجم والناس متاثرة بيك، شلون تطلع بالجو تقول انطاك 300 دولار قلت حتى كفران اكفر، تكفر برب العالمين؟ ونعم بالله، الحمد لله والشكر. شلون؟ الله يزيد. الله ما خفت لا الله طفي القلوب، ياخذ منك الشهرة، تقوم. اقول لك.